خلي بالكوا بقى ايه، انتوا احتمال تقفلوا انتوا النهارده بقى. ما تقوم تغسل لك كوبايتين يا ابني، انت بتعمل ايه؟ يا بنتي وطي صوتك، انا بصور الراجل من غير ما ياخد باله، ما تصحيهوش مني. ده لا بيعمل حاجه مهمه ولا بيقول حاجه مهمه، انت بقى بتصور ايه؟ عارف ما بيعملش حاجه مهمه، بس انا حاسس ان دي هتبقى حاجه مهمه في الفيلم جدا. وانا بقول لك ان احنا ما عندناش مساحه وان هي مش حاجه مهمه. وانا بقول لك ان انا فيلم ميكر وعارف ان دي حاجه مهمه جدا. وانا بقول لك ان انت ويتر وان هي مش حاجه مهمه خالص. بقول لك ايه، مش استاذ تامر المره اللي فاتت قال صوروا كل اللي تقدروا عليه؟ لا مش حاجه مهمه. هو اصلا موجود هنا، تعالي نروح نساله وراهنك ان هيقول ان كلامي صح. ببلاش. انجزي، هنروح ولا لا؟ يلا بينا. يلا. أنا ابن مدينة القاهرة تحديداً، كل الأفلام اللي أنا عملتها كانت بتقصد تقول إنه إحنا جايين من المدينة دي اللي هي ملعبكة مليانة مشاكل، من جوه المشاكل دي بنبقى عايزين نحلم ونحب وننتصر. من وجهة نظري يعني تأليف السينما لازم يبقى موجه شوية، لازم يبقى دايركتد، عشان هو الحاجات كلها لازم يبقى لها معنى. احنا في مجتمعات محتاجه انه الفنان يبقى عنده دور اكتر شويه من ان هو يسلي الناس. انا شخصيا استفدت لما اتفرجت على ماستر كلاسز مثلا موجوده على يوتيوب لمخرجين مهمين بصفه دوريه، بخش اتفرج على افلام قصيره على فيميو. العالم كله بقى يعني بينصهر كده ان احنا نقدر نتفرج على شغل بعض ونقدر يجي لنا افكار. ممكن تهدوا بس وتفهموني ايه المشكله؟ بقول له اللقطه دي مش مهمه، يعني يقول لي لا دي مهمه. ممكن حضرتك تقول له ان هي مش مهمه عشان نخلص؟ الواحد وهو بيعمل فيلم عن شخصيه او عن موضوع، حتى في حاجات بتحصل الانسان ما بيبقاش محضر لها 100% وبيلاقيها حاجه لطيفه والكاميرا موجوده والنور كويس، يلا نصورها. انا مثلا اول فيلم عملته في حياتي بالصدفه، يعني ان انا كنت في نيويورك وكانت وقتها احداث سبتمبر. كنت عارف ان انا لازم اعمل فيلم، انا مش معقول ابقى انا فيلم ميكر موجود في نيويورك وقت احداث سبتمبر اللي هي الحدث اللي غير مجرى التاريخ يعني الحديث، وما اعملش فيلم. هعمل الفيلم ده عن ايه تحديدا؟ انا في للامانه يعني في لحظتها ما كنتش عارف، بس انا قررت ابقى دايما معايا شنطه فيها كاميرا، اصور مع اصحابي طول الوقت، واصور حاجات بتحصل في الشوارع انا ما كنتش عارف قيمتها. يعني طبعا رميت منها حاجات كتير قوي، بس في لقطه مثلا انا وقت ما صورتها لم اكن اتخيل انها ممكن تتحط في الفيلم في الحته اللي اتحطت فيه، واللي بعدها يعني طلع لها معنى مختلف خالص عن حتى اللقطه دي في حد ذاتها. يعني عشان ما اطولش عليكم، اصحابي دول هم العرب الامريكيين اللي عايشين في نيويورك وقت احداث سبتمبر كانوا بيتكلموا ازاي انه حاسين ان في تحيز من الاعلام ضد العرب. وانا اللي انا صورته كان ايه؟ اللي انا صورته كان في واحد اسمه ديفيد بلين بيعمل اعمال سحر وحاجات زي كوبرفيلد، كان وقتها واقف على عمود اعتقد لمده اسبوع او حاجه من غير اكل من غير شرب، بيطلعوا له ميه وحاجات كده يعني. وكان اللقطه اللي انا صورتها هي اللحظه اللي الناس كلها اتجمعت في بارك كده علشان يعملوا له كاونت داون عشان خلاص كان هينزل، وفعلا نط والناس كلها صرخت لما بدا الناس يتكلموا على غسيل المخ اللي بيحصل من الإعلام للشعب الأمريكي. وبعدين قطعت على هذا الشخص اللي بيعمل الشيء الخرافي ده وبينط والناس بتصوت، فجأة بقى لها معنى. ففي ماجيك بيحصل في عملية المونتاج، الحاجات بتاخد معنى تاني لما بتتحط جنب بعضها، ودي قصة بقى تانية. يعني قصة بقى المونتاج ده، انت ممكن مثلا عم كرم اللي بيمسح الإزاز ده تحط عليه صوته مثلا هو بيتكلم عن حاجة كأنه صوت تفكيره مثلا، أو بس مجرد انه بيورينا حاجة عم كرم بيبقى بيعملها في حياته. اظن يعني كلام واضح، كلام على فكره كل اللي انت بتفكر فيه ده والله انا كان في دماغي حاجات شبهه وانا بصوره. بس لا، في حاجة بقى مهم جدا، ان الشخص اللي انت بتصوره ده تبقى واخد إذنه. قد يتخيل البعض إنه عشان يبقى إنسان طبيعي إن إحنا نصوره من غير ما ياخد باله، ودي حاجة يعني تحذير كده ليكوا يا جماعة اللي بتعملوا أفلام جداد، إن أنت تصور إنسان من غير ما تاخد إذنه، سواء تستأذنه شخصيا يعني بعد إذنك ممكن أصورك، أو في مراحل تانية بقى بروفيشنال أكتر شوية بتمضيه على إقرار أو ريليس إن التصوير ده أوكي بالنسبة لك. أنا أعرف مخرج عمل فيلم تسجيلي، جزء منه كان في دولة من دول أمريكا اللاتينية، والفيلم ده المهم إنه طلع لطيف ومستواه عالمي، وجات له بيعة في قناة في أمريكا. القناة رفضت إنها تاخد الفيلم ده علشان في لقطات كان فيها ناس ما مضوش على الإقرار ده بإن هم يسمحوا للصانع الفيلم يصورهم. بعد حد من الإنتاج للدولة دي يدور على الناس وقعد يسأل عليهم ويدور عليهم ووصل لهم ومضاهم واحد واحد. يعني انا كل الافلام التسجيليه اللي شفتها دايما بيبقى فيه فكره اللي هو جزء منها كده انترفيو،
فما ينفعش اعمل فيلم ما فيهوش كده خالص، يعني زي المشهد اللي انا عملته الصبح ده، اللي هو بيمسح، او حاجات تانية مش لازم يبقى قاعد بيتكلم كده. في انواع كتير من الافلام التسجيليه بتعتمد في اساسها على انترفيوهات، بس في كمان افلام تسجيليه جميله جدا انا شخصيا بسميها يعني اللي هي ناقيه جدا، اللي هي بتعتمد على لغه الصوره فقط. في فيلم لطيف جدا اسمه حصان الطين، عاملاه مخرجه كبيره اسمها عطيات الابنودي، من الرواد يعني في السينما التسجيليه في مصر. في ناس بتشتغل بيعملوا الطوب الاحمر في منطقه ريفيه في مصر، وهي بتصور البروسيس بتاع الناس دي من صحيانهم الصبح، بياخدوا الحيوانات يلفوا بيها ويطلعوا الطين ويعملوه في قوالب والشم تحت الشمس، وياكلوا عيش ناشف وما فيهوش مزيكا، في صوت المكان بس. في ناس كتيرة بتعمل أفلام تسجيلية عن ناس بتحكي حكايات أو بتتكلم أو بتعبر عن نفسها، وبالتالي في شريط صوت، وبالتالي في احتياج لانترفيوهات. لا، الافلام التسجيليه هي انترفيوهات فقط، ما ينفعش ان احنا ما نعملش فيلم من غير انترفيو. ده قرار فني، والفكره هي كل واحد فيكم لازم وهو بيعمل فيلم ويقرر وانا عايز اعمل انترفيوهات قد ايه نسبه الصوره لنسبه الكلام اللي موجود يبقى في الفيلم بتاعي، عشان الفيلم ده يبقى زي ما انا عايزه. لو انا شايف ان في الفيلم التسجيلي بتاعي مشهد معين او سيكونس كده معين او حاجه لو حصلت هتفيد جدا الفيلم، بس هي حاجه مش هعرف اصورها للشخص ده حقيقيه، انا محتاجه يمثلها. فازاي اتعامل مع ده لو هو شخص ما هو مش ممثل وعايز اخليه يمثل حاجه او كده؟ هل ده اصلا ينفع في الفيلم التسجيلي ولا لا؟ لو الحاجه دي الانسان ده بيعملها بطبيعته فهي ما تعتبرش تمثيل. انت ممكن تطلب منه يعملها دلوقتي قدام الكاميرا. يعني انا مثلا عملت مجموعه افلام تسجيليه عن موسيقيين عرب، في واحد فيهم رابر تونسي عايش في اسبانيا، انا سافرت معاه تونس ورحت وراه اسبانيا وكده، وفي الحوارات اكتشفت ان هو بيحب يطبخ. جبناه طبعا في الاستوديو بيغني وبيلعب مزيكا والحاجات الطبيعيه بتاعته، بس في لحظه كده انا كنت قلت له انا عايزك تطبخ. هو يعني ما مثلش انه بيطبخ، فكان شكلها طبيعي لانه حاجه هو بيعملها. وكان بيتكلم بتأثر جدا على بلده اللي وحشته، وهو بيخرط البصل، وبعدين عينيه دمعت ومبقيناش عارفين بقى هو البصل هو اللي خلى عينيه تدمع ولا هو بيعيط عشان وحشاه تونس واحنا كمان عينينا دمعت. يعني كان الموضوع كده لطيف يعني، فطلع منها حاجه لطيفه بسبب انها كانت شيء طبيعي. انا من وجهه نظري لو هتطلب من اي حد يعمل حاجه لازم تبقى حاجه انت عارف انه بيعملها طبيعي، لكن لو هتطلب منه يعمل حاجه مصطنعه فده هيبقى تمثيل وهيعمله وحش وهيبقى وحش وهترميه في المونتاج. شكرا يا استاذ تامر. طيب انتوا مش عايزين تسالوني على اي حاجه اخيره؟ لا قبل ما امشي. لو احتاجنا حاجه هنجيلك، احنا بنعرف نوصل لك. ماشي اوكي، استاذن منكم بقى. شكرا جدا. يلا باي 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 باي. شكرا جدا. باي باي. التفاعل مع الشخصيات الرئيسية لأفلامكم الوثائقية شيء مهم جدا، ومش بس تصوير الانترفيو هو المهم، صوروهم هم بيعملوا حاجات بيعملوها في يومهم الطبيعي. ما تقلقوش لو حصلت أي حاجة غير متوقعة أثناء التصوير، وكل ما الشخصيات كانت طبيعية كل ما الناس هتصدقها وتتفاعل معاها أكتر. خلي بالكم لازم تكونوا عارفين انتوا بتصوروا اللي بتصوروه ده ليه بالظبط، علشان الماتيريال الكتير هترهقكم جدا في عملية المونتاج. وأهم حاجة ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وشير الحلقة، وهتلاقوا تدريب حلقة النهاردة في لينك هيظهر لكم على الشاشة دلوقتي. نشوفكم الحلقة الجاية. باي باي.